أفضل فريق وأسوأ فريق في الجولة الأولى من دور المجموعات في كأس العالم. من وجهة نظري أنه المنتخب البرازيلي هو أفضل فريق بهاي الجولة، قدم أداء عالمي أمام المنتخب الصربي، فريق يملك الروح القتالية والمهارة وكل شيء في كرة القدم، لكن ينقص شيء واحد. اللي ينقص المنتخب البرازيلي هو اللمسة الأخيرة على المرمى. أما أسوأ فريق فهو المنتخب القطري. المنتخب القطري قدم أسوأ نسخة مباراة لدولة مستضيفة في كأس العالم، أداء هزيل وانهزامي. إن شاء الله يحسنوه في الجولات القادمة أمام المنتخب السنغالي والهولندي. أفضل مباراة هي مباراة المنتخب السعودي أمام الأرجنتين، كانت مباراة قتالية جدا وملحمية، فاز فيها المنتخب السعودي بجدار على المنتخب الأرجنتيني. أما أسوأ مباراة فهي مباراة المنتخب الكوري الجنوبي أمام المنتخب الأوروغواياني. هالمباراة كانت عقيمة جدا وما بها أهداف ولا فرص كثيرة، فأني صنفتها كأسوأ مباراة. أفضل لاعب في الجولة الأولى هو حارس مرمى المنتخب السعودي محمد العويس، قدم أداء عالمي أمام ميسي ورفاقه. أما أسوأ لاعب في الجولة هو كيلور نافاس، حارس مرمى المنتخب الكوستاريكي، تلقى 7 أهداف في مباراة واحدة. وأفضل هدف في هاي الجولة أنا احتاريت بين هدفين، بين هدف غافي وهدف ريتشارلسون، وبالنهاية استقريت على هدف البرازيلي الكبير ريتشارلسون. هذا اللاعب له مستقبل كبير في أندية أوروبا، وممكن بعد عدة سنوات ينال جائزة البالون دور. وبالنهاية لا تنسى اللايك والمتابعة، وشارك هذا المقطع بين أصدقائك حتى أستمر إن شاء الله بهاي التغطية المونديالية.